راكم في اضراب مفتوح. اضراب مفتوح ان شاء الله. ايوا. شنو المطالب تاعكم؟ المطلب تاعنا هو انجاز محطه بريه لنقل الوسائل النقل في قصر شلالة. وسبق لنا ودرنا اضراب تاع 3 ايام، ودينا وعود من عند السيد رئيس مجلس الشعب البلدي، وعود شفهيه قال حتى نتم الاجراءات الاداريه باش يديروا لنا محطه، لكن في خلال اسبوع عاود دار علينا، قال لك انا ننجز محطه وين راني حاب انا. صح. هذا الهضره تاعو. تعنت. تعنت. ومن جهه واحده اخرى ما شافش فئه تاع الناقلين، فئه من المجتمع، هذه واحده. ثانيا المحطه راهي تعني شلالة كامله. كيفاش في 2015 مازلنا احنا ما عندناش محطه. وثانيا ما يديرهاش على اختيار تاعو هو شخصي، اختيار وين حب يدير استفتاء حتى الشعب يدير استفتاء. احنا المعنيين الاولين ونعرفوا المحطه وين تساعدنا. احنا المعنيين الاولين المفروض يشاورونا ونعرفوا المحطه وين تساعدنا، مش على حسابه هو. دخلتوا في اضراب. ودخلنا في اضراب مفتوح. الاضراب الاول 3 ايام جانا في اخر لحظه، والاضراب المفتوح هذا 10 ايام رسلناه حسب القوانين. عندنا 8 ايام على فوت، احنا رسلناه ب 10 ايام ولا واحد من السلطه تحرك واتصل باي نقابي ولا باي تاكسير. مسؤولين محليين ولا ولائيين؟ مسؤولين محليين ولا ولائيين. شوف، من السلطه التنفيذيه، السلطه الامنيه، السلطه الوصيه، كيما حب كل السلطات. ما حنايا شتي تتدخل من شاف الدائره وحتى الولايه. هو ما عطانا كلمه وخالف ما وفاش بالكلمه تاعو. ما كان حتى جديد. صح. وانتم راكم في اضراب. وحنا رانا في اضراب مفتوح حتى تستجاب المطالب تاعنا. المطالب تاعنا ومطلب راه واحد، ماهوش مطالب ياسر. المطلب مش تاع تاكسيات ولا تاع نقل، مطلب سكان قصر شلالة كامل. كاع الناس تروح السلطات المحليه راه تقول في طريق رشيقه. في طريق رشيقه. بين رشيقه وشلالة. وهذيك ثاني غير هضره، ما كانش حتى حاجه عليها رسميه. وانتم المطلب احنا مطلبنا هنا في مخرج مدينه الجزائر. الجزائر العاصمه. هذا المطلب الاول والاخير، وماذا بينا يبداو في اقرب وقت باذن الله. ان شاء الله. شكرا.